تسمى يحب يقول هذو الدراهم هذو جداد؟ هذو القدم. هذو القدام. تحسب هذه اللي ما تحسبش هنا. تسمى هادو صافيين هادو. صافيين. والدراهم جداد هادو. هذا جداد. وكي تحسب في المجموع كيطلعوا هنا صادر هذو فيهم problème. تسمى هادو ماشي يبانوا شغل trafiqués. تعاودهم. من بعد تروح vérifier في السكانر. سبحان الله. تسمى vérifier في ال scanner normal شوف les dessins هذا normalement ما تصيبهمش. Normalement ما يبانوش. شوف les dessins كي تصيب. تسمى هذه بيت. شوف الصحيحة، الصحيحة ما فيها حتى dessin، شوف تسيب غير les numéros. تسمى هذه تنجم تجبدها بلي مترافيكيه. صدي ال papier هذا بدون trafic شوف. تسمى هذا جديد هذا مترافيكي. هذا par rapport. تسمى هذا malgré تكون ترافيكيه ما تحلبلاش. ما تعرفش مترافيكيه. هذه دوك ما تحسبش باللي ماشي ما يتحسبوش. سبحان الله. هذه ما تحسبش. دوك التجار هذو التجار كامل ما يقبلوش. هذه اللي هنا قدام ماش تحسب. تسمى انا ننجم نجيب دراهم trafic نجوزهم normal. Normal. تسمى نقول انا جبتهم. تسمى سبحان الله. خلطوهم. خلطوهم. تسمى حنا في قلنا تجار مزيج. تسمى كيفاش نديرو؟ سبحان الله. هذا شوفوا لنا ويحيى وجماعته. تسمى دراهم هذا جداد هذا ما يصلح لوالو. هذا الدراهم جدد اللي كانوا يزوخوا بهم. تسمى الماشينه تاع الدراهم ترفوا فيهم. سبحان الله. ها من القدم ماشي كي عادوا قدم. ما فيهمش problème. شغل ال papier تاعهم مليح. Non ماشي ها. هذه d'origine، هذه ماشي مترافيكيه. صحيح. شوف راني نشوف فيها غير les numéros. شوف غير les numéros. صح. هذه فيها تصيب فيها. السلام عليكم. السلام تبارك الله. تصيب فيها شوف تصيب فيها les dessins هذه تبين لك بلي مترافيكيه. يا سبحان الله. تسمى هذه بيت صو جديدة هذه كيما وحده مترافيكيه. هذه القديمة هذه. ايوا. راني فهمتك. تسمى هذا دوكا هذا ما كنت ترافيكو ما تفيق لهمش. ما كاينش كيفاش. صافي commerce ما يفيق لهمش. دوك كيجيبوا لنا مترافيكيه ما تجوز جديدة ما تجوز في الماشينه ومترافيكيه ما تجوز في الماشينه. تسمى يديروا رايهم. تحية الجزائر. السلام عليكم. هذه هي العهده الخامسة.